لين؟ لين تعي تعي لشوف، تعي تعي. شو؟ قومي وقفي، ليش هيك مخربة البيت؟ عم بقول لك ولا شيء. قومي قومي تعي لعندي، تعي لقلك. بدي اعاقبك عقاب، تعي لقلك. تعي تعي لا. تعي، في قدامك عقاب لانه هيك كركبتي البيت، فرح عايشك شعوري. قومي لاشوف، اليوم بدي اعملك تصيري ام ليوم كامل، انت بدك تديري بالك على اخواتك، واخواتك ايش ما عملوا انت بدك تتحملي المسؤولية، يعني رح تصيري ام ليوم كامل، اتفقنا؟ ايوه. بدي قومي لحتى اجهزك لحتى تصيري ام ليوم كامل، وانت بدك تديري بالك على اخواتك وتطعميهم وكل شيء تجهزي انت. يلا قومي. وهي لين صارت جاهزة لحتى تصير ام ليوم كامل. لك بحكي معك. لك ايش؟ انا بدي اقول لك، انا بدي اقول لك ماما. طيب وهي الماما صارت لحتى تصير ام ليوم كامل. لا هو، لا هو، هو بلش. هو هو. خلاص ماما اخر مرة. لا. لك اشبن اشبن ولادك اشبن. عم يتقاتلوا. لك ليش عم تتقاتلوا؟ ليش عم تعذبوا الماما؟ ياي لك حاجة تعذبوا امكم، ليش جبتي الشحاطة بدك تضربيهم؟ قليلين الأدب. حسبي الله ونعم الوكيل. خلص روقي روقي يا ماما، روقي روقي. لك اخ وجعتولي راسي، اذا ما بقول لابوكم ايه. طب طب اذا رجعتوا عدتوا ولا اقول لابوكم. اخر مرة. قوموا لملومة لموا القلم لما احسن ما تدفعوا. لا غيوسة، بس قالت لكم لموا البيت لازم انتو تلموه، هي امكم. ابوكم انه ما بتساعدوني وبتشوفوا. لك قوموا يلا ضبوا البيت، يلا قوام قوام، لازم تكونوا انتو الاولاد تسمعوا الكلمة. اخ وجعولي راسي، راح ألم انا اذا ما بورجيهم بقول لابوهم. عالسكت. ايه ايه المسا خبري ابوهم. ايه شوفوا قليلين التربية لانه. يلا شيلي شيلي قوام، لانه الام هي يا حرام دائما الاولاد بخربوا والام هي اللي بتضب. يلا. بعدوا ايش بك؟ هاي الام عصبية عصبية كتير كتير نرفوزية، هاي الماما بعدين راح كتير عصبية. ماما انا بدي كاسة ماء. ماما انا بدي رز بحليب. اخ راسي شد بتهلكوني. خليها تحس بشعوري. ماما انت اعطيني الماء. انا بدي اعطيكم الماي خو. طعميني ماما. خو كل. طعميني انتي. خير خير خير. جيبي المعلقة وطعميه قوام على السريع، هيك الماما بتعمل. خد. ما بدي هالاكل، بدي غيره. اوف يا لسه بتتعرفوا على الاكل. ايش فيها والله طيبة. هيك الاولاد بضلوا بتنقنفوا، هاي بحبوها وهي ما بحبوها، خلص جيبي لهم غير اكله. ماما بدي احط الجاي على الطاولة. شيلوا رجليكم على الطاولة ما بتنكسر، هاي غالية. ما والله هات الطاولة، ما في طاولة. وهون ورايح ما في طاولة. لك مو نحن، مو نحن بدك تبهدلينا، بدك تبهدلي اولادك. بدي اروح اتغندر واتمكيج شوي. يي كمان بدك تتمكيجي، بس مزبوط هيك الام بتعمل. عجبك؟ لك مو انا هيك بدك تحكي معي مع اولادك بس هدول، انا ما دخلني. تتدخلي فيني انه مكياج وهيك على كيفي انا ام. ايه روحي روحي يا ام، روحي تمكيجي روحي. تعال حقيني. يلا جايتك. مكياج. يي كمان بدك تتمكيجي يا لينو؟ هلا هيك الام بتعمل بتفتح تمها؟ وقت بتحط ماسكارا، ليش هيك عم تفتحي تمك؟ هيك بس احط حدا. شلون بتعمل الام بس تحط ماسكارا لين؟ حطيت عدسات، ارجع احط ماسكارا، ما بحط على السوا. هلا هيك الام بتفتح تمها وبتحط الماسكارا؟ يا لين لبق لك هالدور انه تصيري ام. وقت الغدود. ايه بدك تحطي كمان حمرة خدود؟ ايه وقت الخدود والله وقت الخدود. يلا. جي كمان عطر. يا سلام، ايش هالام اللي مركنة هاي؟ لك ايش بك؟ ليش تشطحتي؟ إيه لسه ما عملتي شي، رأسا تعبتي؟ ده يلا قومي كملي، قومي شوفي. ريحة العطر ما احلاها. قومي قومي شوفي ولادك، شوفي ولادك. لك لا، في صاحب البيت. لك لا، هون بتكسروني غرفة النوم طالع الطاولة. تحت صاحب البيت. إيه؟ لا لا كسر راسك والله، كسر راسك. لا لا الطابة، الطابة ما بقى ايدك. الطابة عليك. يا الله وين طالعة بجلي؟ لسه هلا جليت. دايما طالع صحوني الكاسات، انا خادمة عندي. شو مفكريني خدامة؟ وانتم كمان لا هلا لا تجوا عندي تجوا تعذبوني لانه صرت ام، تجوا تعذبوني انتم. لك لين لين، لك خالد مرضان، روحي شوفي اشبه، شربيه الدواء. قوام. ايده صار عليه سخونة. كمادة كمادة، راح اشربه دواء سخونة. يلا يلا على السريع قوام، لانه ارتفعت حرارته لخالد. يلا. مريض. لك يا دول كمادات لي. لك هاي محرمة. لا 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 لا. تجلس تجلس لين، خايفة عليك قوام. لك تجلس. لك ليش عم تبكي عليه؟ روحي ليش عم تبكي عليه؟ عم تبكي على ابنها، خايفة عليه. يلا يلا اعملي له الكمادات، اعملي له الكمادات. تشطح تشطح. هلا انت الام الحنونة اللي تخاف على اولادها؟ لك ليش زتيتهم بالارض؟ لك ما عم تعمل لك كمادات؟ يا اخي يا اخي تعال، مرضان اخوك يا اخي، مرضان اخوك. لا بدي انا مع اخوك ولك. قليل الادب. ماما انا كثير مرضان. سلامتك روحي. لك لا يا لين، اذا مرضان هيك ما بصير، بتنعدي منه. دي اهم شيء ابني ما صار له شيء. اهم شيء ابنك ما يصير له شيء. لك صرعتي صرعتي. خلص ماما، خلص ماما. طبت طبت. لك عم تبكي فوق راسه. لك طبت طبت. ابني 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 ابني. لا ما ايش هالام هي؟ طبت طبت. لك طبت، ما صار لي جلطة. طبت. ما بدك، انا عايش، انا هون، انا هون. شربي الدواء لابنك قوام قبل ما يمرض. وغيث كمان مرضان. ها انتبهي لي لا تكبي دخيلك. يلا يلا خالد. ياي دخيلكن. لك ياي عبيتي، لك يا عبيت الديوانة. ما بدي ما بدي شاطين روحي خي هالولاد. ما خلصت. ياي لك قلبك معته من الدواء ما شرب. يلا مسحي محل ما كبيتي يا ماما. يا أختي جوزي اليوم عصب علي، أحد طالع أصوات والله عم أصوات. خلاص لو تشوفي أنا عملت له الطبخة وما عجبته، عمل لي ماله طيبة وأنا بقول له لك طيبة طيبة، وإنه هو بقول لي ماله طيبة، راح بقول له لك طيبة، بقول لك لك شو لك صار لي ساعة بعملها قول ما أنا طيبة لك، لك أقول له طيبة لك طيبة لك طيبة، قول ما أنا طيبة. جاي يلي الأكل يلي برا وجاي تصطادي، روح كل روح كل أكل اللي برا وريحني منك. هو بيجي بيقول لي يا حبيبتي شو بدك فيني، يجي يتدخل. بعت لك انا يا لين. ياي لك خلاص خلوها تعرف تحكي مكالمة مع اختها، خليها تعرف تحكي مع اختها. يا اخي اختي ولادي يجننوني، الله وكيلك ولادي انجل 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 انجل. اختي استني شوي بس رايحة اربي. لك يي ايش جبتي؟ والله الشحاطة هاي هنن. ياي. لعملك انت صبتيه عن جد. لك لا لا غيث تعال، لك تعال غيث. خلصت خلصت. ايه والله لسه قال بده ياكل اكل برا، قال جاب لي اكل برا، قال جاي اكل وشبع، قلت له ناكل ناكل، ما يفهم لحتى اكل كم لقمة اكل؟ اكل لقمة خليته ياكل 10 صحون. يبعث لكم انا والله العظيم. لك لين لين شو عم تضحك؟ لين كثير دافئ لك دور الام، كثير حلو. انت بريك يا حبابة. لك ما سيطرتي علي انا، بس على اولادك. لا وانت وبنتي. انا بنتك؟ ايه والله يا اختي. استني استني، يمكن رجع بده اكله. حاضر يرجع. التوبة يا ماما. ايه وهي مشان التوبة. هاي شبعتني اكل. يا اخي جننونا. اترك البيت واطلع، انا طالعه لبرا. هون ورايح ما تشوفون شيء. هلا هيك الام بتعمل؟ للوشة ايش رايك بهي انه صرتي ام ليوم كامل؟ حلوة بس متعبة. متعبة؟ حسيتي بتعبي ولا لا؟ انا حسيت. شفتي؟ شفتي؟ هي لسه هيك جزء بسيط من اللي بتعبه انا. يي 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 كل هذا تأثرتي يعني لانه حسيتي بتعبي؟ يا كذابة كذابة. لين لين خي خي 50 ليرة لين، خدي 50. شفتي شفتي شلون كذابة عم تضحك عليكي بس شي يشوف وجهك. كذابة يا لين. يلا بقى لهون رح ننهي معكم الفيديو، ان شاء الله يكون هيك عجبكم وحبيتوه. وانتي خلصنا تمثيليات شبيك، خلصت خلصت بدنا نقضيها هيك. الفيديو بيوصل شاد ماما يوصل لها. ايش رايكم نعمل غيث اب ليوم كامل؟ هلا اذا طلبوا مننا نعمل غيث ليوم كامل اب، يكتبوا لي بالتعليقات ايش رايكم؟ هذا الفيديو ل 100,000 like لنعمله اب ليوم كامل. يا خلودة حسب ما يختاروا هن، اذا قالوا انت او غيث بنعمل واحد منكم اب ليوم كامل. اذا بدكم نعمل صبيين ليوم كامل. لا ما بصير، لا ما بصير واحد منكم. يلا هلا بنشوف ايش بيختاروا البنات، بنعود بنسوي هذا الشيء، ماشي؟ يلا حطوا لنا like واشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس لحتى يوصلكم اشعار مننا. bye bye. bye. يي يحطوا like ولا dislike؟ انت ايش بك؟ حيرتن، dislike و like. حطوا يلي عجبه الفيديو حط like، ويلي ما عجبه الفيديو لا يحط، لا dislike ولا like. لا يحط dislike ما في مشكلة، اللي ما عجبه عادي. يلا bye. bye. dislike. bye يا حلوين. bye.